هضري. انايا الاخ ديالي نهار 3 كان في العروبيه، هو كيكون تما ديما، مرة مرة كتمشي الوالدة عنده، مرة هو كيجي حتى هنايا للعيون لنا الدار، وعنده شي خرفان تمايا مقابلهم مسكين. نهار 3 جا تسوق، صرف لها وكل شيء، وانا كنت تما حاضره، كان تما مسكين. طلع الميكات، قلت له خويا اش غتمشي للعروبيه؟ قال لي غادي نمشي. انا مشيت روحت لداري، عطات له الوالدة المصروف والمركوب وكل شيء. جا هكاك مور العصر هكاك، يعني تقريبا المغرب هكاك، على المغرب هكاك وكل شيء. جا قالوا لنا كي جا ديك فين كيركبوا، جايب المصروف ديالو وكل شيء مسكين، راهم شايفينه تمايا. ريض واحد اللوطو نتاع بني عمنا كيركب فيها ديما كيمشي. قال له غادي، قال له ريض ريض نمشي وريض. قال له هذاك مول اللوطو غادي نمشي ندير دوره الا كاين شي بلايص ونجي. قال مشى هذاك يدير دوره، خويا رفد قال انا قاعد قاعد، دار كارو باش يكميه، يعني يكميه. راه يكميه مسكين هكا، وهما جاو قال لك شدوه منا لواو هكا. البوليس. واه جوج بيهم ما لابسينش، اللي شدوه لواو هكا طلع معانا. قالوا لك كيفاش؟ لا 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 خليوني، راه عندي الخرفان في العروبية خليوني. لا جا هذاك مول اللوطو باش يركب، لقاو شادينه، يطلقوا له الله يرضي عليكم. هذاك السيد قال له طلقوا له الله يرضي عليكم، يبلع غير عنده شي خرفان يبلع عليهم ويولي. قالوا له لا يطلع معانا، عيا معاهم يا اخ طلقونا صاحبي طلقوني. ومن بعد منين داو من داوه من جابوه هنا، داروا جابوه هنا عاود هنايا. قال لك عياو كيقولوا له، كيقول لهم ديوني نبلع غير على الخرفان، الوالدة مريضه باش نهنيها ما نقدرش انايا، ديوني. قلت له بزاف على دوك الخرفان والوالدة مسكينه بوحدها باش يعلمها. قالوا له لا لا، ما عرفناش كيفاش وقعت. شحال جلس من بعد ما داوه وتوفى؟ يعني انا احنا ما عارفينش شحال جلس عندهم هنايا، وعلى الهيهات في الطبيب جوج سوايع. دابا المسؤولية شكون كيتحملها في نظرك انت؟ انايا في نظري هاد البوليس هما اللي شدوه، هما يتحملوا المسؤولية. صافي واخا، شكرا. هادشي اللي شكرا شكرا.